يا رفاق الكفاح، راكم تعرفوني كيف العادة، كلما الصحة توفقني نجي نزوركم، نوقف أمامكم. دايما نتذكر الأيام اللي عشناها مع بعض. نشهد بأنكم كنتم رجال بأتم الوفاة. حد اثنين، حد اثنين، حد اثنين، حد اثنين، حد اثنين. حضرات تحت أمرك. يا الخوة، بقاو على خير، بقاو على خير. عامين بركات. vive l'AQI. تاريراري تاريراري تاريراري. حضرت تحت امرك. وش نغسل كاميوات؟ ça va pas تمسخر. تكمل روحك، ها دنا شوية هكذا، طلعي راسك تبسيمه، voilà يا بقاي هكذاك. يقول بو سقراط والحكيم سي علي بن سينا الامراض كلها توقع من القرجومه هذه، فرنسيس يقولوا لها larynx pharynx. يجي محضر ذاك ال boiseau على l'estomac سكنتيها، بعد ذلك يدير حويطه كبيرة على ال gros intestin، هذا gros intestin مصال الكبير دير l'inflammation الحريق، ويجي محضر وين يبرك الهم؟ هاي يبرك ما بين الكلا والكبده، واذا برك ما بين الكلا والكبده تمرض الكبده تتنفخ، واذا تنفخت الكبده واش يوقع؟ يوقع الكثير، والكثير وشنو هي؟ ال jaunisse، وال jaunisse شنو هي؟ الصفيراتي راسي. يا فاقوا. واللي قال فاقوا هذا؟ فاقوا بيك على والديك خماج واه. شنو اللي فاق راهي يدور في الصوت شوف. خدم عيسى mon vieux، خدم. لمت لي قلت هذا راه غالي. Mon vieux. عيسى ربحنا. ما تنساش كما قلت لك الصباح اعطيهم الماء وكثر الملح باش ينتفخوا من الميزان. فكرتني فيه ديما تشوف ذاك ردها بوكوس ولا 6 اشهر. ارفد تحرك بالك بالخي هكاك حلو. هاك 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 هاك. راهي 5000 جات من عند سي بالخير زين الهداف. راه يقول لك 100 مني انا وبليده وفانا في خاطر الجماعة اللي راهم ساهرين معانا. قال لك العبد مولاه والسكين وجواه والفصيح لما يقول كلامه محلاه، يقول كلامه محلاه. وضرك نبشركم يا حاضرين، راهي جاتنا زينة الزينات فتيحه اكبر راقصه في العالمات، راهو رقصها معروف باليمين والشمال والبينين من الجزائر حتى للصين، وراهي جاية بتزايق من الناس عامرين. فتيحه. فتيحه قديها قديها. هذا القصبر والجاوي والمجوزي تهولوا الرجال في القهاوي. هذا القصبر اللي يشوفك ما يرقد ما يصبر. با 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 با. يا بنتي واش نقول لك، راكي مخده تبعتك التبعة والعين. نعاهدك غنصيب لك راجل ببون وصغير ومولا مال، بصح الحساد مقابلينك. واش بك تشوف فيها؟ روح عيط لخاوتك يعاونوني نطبع. خاف. هيا يعطيكم الصحة يا الأولاد. ها واش قلتي؟ ها كاين في الخشخاش. ديوان الصالحين، ديوان الصالحين على ربي والوالدين. لا كسرونا لا مغرف ولا بطاطا لا خرشف، يا ربي بنا والطف وسلك هذا الحاصلين. عندي دخان شعره والاخر يتكيف في بعره والسيجاره عليها السهرة، قالوا واحنا خاطيين. واحد نص خبزه شاتيها والاخر للكلبه يرميها، والضربه ربي يعطيها لهذ الناس الفالسين. رحنا لاميري شفناها ورانا حرنا في يماها، مول القشع يا طحماها ساعة وحنا واقفين. شوف لو كان شيلك وتشوف. هيا يما هيا هيا وراح القارية. سبحان الله الحمد لله والله اكبر، سبحان الله الحمد لله والله. لو كان غير كار ما تكونش معمره. هوا مع اللي غدوة رمضان ما نظنش. واش نديرو يا شيخ؟ اش تنديرو؟ نصبرو، ربما يفوت كار اخر. وانت يا يمات يماك تقعد هذيك الفاليزه فوق راسك تجيك روح داخل. ما عليه يما، اي فرقه ما فيها والو. هات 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 اقعد اقعد. أنا قاعد. مرضتني يا وليدي، اقعد اقعد. الحمد لله، هاو جا الكار شاف ربي فينا. لله. جبنا لهنا وليدي. قم روحك وقف عند الباب. ها؟ بالعقل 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 يا جماعة، رانا حبسنا مش يهموكم. ما كان لا وين توقفوا ولا وين تقعدوا. لا لا لا، لا ما نفهموا والو، داينا ولا بس. كاينه غير بلاصة يا واحدة. خويا دبر راسك، تدينا وربي كبير. اشكون فيكم الاول؟ بالعقل بالعقل يا جماعة. معنا وليدي، عايشك خويا. شوف لا الشيطان الحاجة، انت جيتي باخر انت ودك. اسمع، كي كنت انا هنا انت هذاك وين الحق. اسمع يا خويا، هما راهم زوج وانا راني غير وحدي وعندي اجتماع في العاصمة. اسمع يا ذاك السيد، يا اخي اذا كاين الناس اللي راهم سابقينهم هنا هما هاد الشبان. انا حبست لكم على خاطر ماشي الكار اللي راهي جاية، ما فارغة ما تحبسش لكم. اشكون فيكم انا ويما يا خويا، انا ويما، انا ويما، انا ويما. خليه يعقب. Bonjour. على الفوضى مع الصيد السردين. روح نفات من الله، روح روح. لا وجه ربي تدوني معاك، ما تخلونيش. قاعد والله. الشيطان مريض. هكذا حبيته، ها هو راح وما دا حتى واحد، خلاتنا الحجاول. مازالك تخلط فيا. المهم ما نداتوش هنا. السيد راهو قال باللي كاين كار الاخرى وراح يجي. الحرفة ديالي هاي الطريق نديرو صف شغل الحيط، وكي يجي الكار والو يلحق لينا والو يكلاكسوني نديرو يدينا في ودنينا. واش قلتو؟ انا ما نوافقش معاكم، لو كان يدحشنا انا ويما. اسكت يا بورو اسكت. عمي الحاج انا موافق معاك 100%. واش قلت يا الحاجة؟ شوف الشبان الا موافقين. وانتم يا الشبان؟ فكرة مليحة. يا سلام، بسم الله، يلا نديرو صف. استراتيجية في المستوى، لكن لكم من الغرب. اسمع اسمع، انت العب خيرك نعرف اذا كاش ما عندك في حل في دماغك مدو من عرف. إنه عمي هذه مش طرح هذه. انا هربت وفات عليا. وين هون هون فوق هاي فوق. انا عندي حل واحد. هو تعرفوا شكون يسلكنا؟ يا عبد الله هو اللي وصلنا للعاصمه. باش توصلكم ما توصلكم، لكن لازم نتفاهموا. العاصمة بعيدة والمسافة طويلة، وزيد الشرطة الجدرمية الليسانس مصاريف كبار. وعلى هذا قلت نساعدكم وتعطيوني كل واحد منكم 20,000 فرنك. سمحي لي، انت ووليدك 30,000 فرنك. وعلاش 30,000؟ لانك عريضة وهو طويل. خمسة في عينيك. هذا قانون جديد. قولوا لي يا ناس وين شفتوا يخلصوا زيادة على اللي طويل وعلى اللي سمين؟ إهما لا هذا اللي هرب للغسال يخلص نص بلاصة. اسمع سي، شوف نقول لك، شوف يا عمتي تفوتي لسانك خاطر نضرب جدك تدخل. بركاونا من هذا الكلام الفارغ، مشوار طويل نخلصوا اللي كان. يلا بسم الله. أيها المسافرين الكرام متوجهين إلى الجزائر العاصمة، القائد الرحلة عبد الله كلونديستان يرحب بكم ويقول لكم أهلا وسهلا. الحرارة الخارجية 15 درجة، أما الحرارة داخل السيارة 45 درجة فوق الصفر. كما تعلمون السيارة فيها 4 بيبان، 2 بيبان على اليمين ما يتنغلقوا ما يتنحلوا، أما على اليسار أنتم وظهركم. وكما تعلمون القائد الرحلة عبد الله الكلونديستان هنا أمامنا يقول لكم كي تشوفوا السيارة أمامكم غمضوا عينيكم وزيروا ال ceinture، على خاطر ال guidon ما يحكمش، الفرانات ما يشدوش، ceinture sécurité ما كاش. أما les dos d'âne في القطاع ولا ما لحقناش اليوم نلحقوا غدوة. roule سي عبد الله roule. اسمعوا غير نوصلوا l'embranchement ناخذوا على السبخه هكذايا دائما، على خاطر كاين البراجات ونهربوا عليهم. بصح يا جماعة نتفاهموا مليح ونوصيكم، اذا حبسونا الجدرميه رانا عائلة واحدة ورايحين للعرس، متفاهمين؟ يما شكون اللي راح يزوج؟ يا اخي واحد العلون يا اخي، إما الكبيرة صابت واحد الشباب اسمه عمر شريف. عمر شريف؟ يما شكون هذا عمر شريف؟ اسكت انت ما كان ما دخلك. اسكت ما اسكت. نوصلوا بكري ان شاء الله. انا تساعدني هكذا نمشي طول نروح ندفع الدراهم. عمسنا نروح نزور الكعبة ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. إيه ربي يبارك ان شاء الله. يبارك فيك يسلمك. العقوبة ليكم. ما راسي راهو يدور، حبيت نتقيا. سنة بابا سنة، نجيب لك كتاب. هاك بالك حوايجك تقيا هنا لداخل. اسمع انت كي تقيا تقيا في البيدون تاعك وما تنساش بلي راني هنا. ديك عرفت مريض على جايبه لك لك معاك. ايوا ولو كانت تبلع ذاك الفم ماشي خير، انت اللي تبدي الباليزات من البابور تاع الدار. كل الباليزات والتمنية. خدم عليا انت. يسلم لي بنتي اللي تبعت لي حوايج من فرنسا. صافي تخدمي ال trafic انت ولا واش؟ oui نخدم ال trafic ونضرب بالكارطه ونحي في البيض ونشوف في القمح، واللي ما عجبوش الحال. واش بك يا شيخ؟ عطيلو يا وليدي موس ولا مفتح في يدو، عطيلو. واش الموس هذا؟ يرحم والديك سي عبد الله، سي عبد الله احبس يرحم والديك. واش كاين؟ اش بيه يصيح؟ ودي صافي كرشي يضربوا لي بالدواء. سي عبد الله حبس حبس نجيبوا له الدواء تاعو. كاش pharmacien كاين هنا باش يشريو له دواء؟ لا لا الدواء تاعو راهي في الباليزه راهي فوق. ما كاش واش بيه؟ حبس حبس. ايوا هادي قالت لهم رفدوا الدواء في الباليزه الفوق مع ال bagage. هذه حلوة هذه. راح يموت. الباب على الباب، هيا الباب، حل الباب تاعك انا. لا هيا واش كاين يا سيدي؟ ها شوف والله لا والله. حوايجنا. والله العظيم ما تلقاه. يما اوزع ضربه. شوف. ما تجيبهاش في راسك يا وليدي. خاف هيا توجعك، اشرب على روحك، اشرب، ما تخافش، انا هنا. وش فيك؟ ها؟ واش عملت يا ربي؟ واش؟ علاش يا رب العالمين؟ علاش؟ واش درت؟ ها والاخر تقول روحوا ولا ما نروحوش؟ انا بني كنت براح في الاسواق بوي فرصتها la voix تاعي، قبضني ذاك المرض اللي عارف يقولوا ال larynx pharynx، راهم القرجومه هنا. مانيش نسقسي فيك على القرجومه نتاعك، راني نسقسي فيك على هاد الوجع الا راه يجيك يعني دائما ولا غير اليوم برك، وعالجت عليه في السابق؟ وداويتها، ما عنديش بزاف رحت للسبيطار ما صابش، داني بخويا المخلوق هكذا، جوزوا لي la visite، داروا لي الراديو، جا واحد الطبيب بول مرض هكذا ماركا لي دواء وقال لي فوت ولي، هاني مولي ان شاء الله على الحول. وزل عليك شوية؟ هاشي زل، قال لك صح، راني نمشي قبل القطرة انا. شفت. نكتب لك ورقة، نهار تجي للسبيطار حوس عليا، ما صبتنيش انا تصيب الانسة صفيه، هذه خطيبتي، وما تخافش نقوموا بيك وتبرا ان شاء الله. وانا نقدر نجيب لك وليدي تشوف واش بيه؟ شوف يا الحاجة، وليدك ما نجم نعمل له والو، نهار زاد زاد كيما راه. لا لا، وليدي نهار زاد زاد كي الببون، ما نعرف الا خدوها بالعين ولا ضربوا دوك الناس. حنا ما قررنا ني على ضرب الكوثر على هذوك الناس. شوفي خالتي نفهمك، بنك هذا راهو موش تاع سبيطار الاول، ثانيا عنده واحد الحية الله ينجينا ان شاء الله يقولوا لها ال paranoïaque، ثالثا il faut تديه لولاد خيره يقطعوا له، عندك peut-être يديروا له زوج حبات تاع قمح في خيط ويعلقوا لهم هنا في ودنه. وشنو هادو ولاد خيره يديروا له القمح يعلقوا له في ودنه، يعلقوك بحبيله ان شاء الله. لكن كي تضربي خاطر وتضربي خاطر المرض، انا ما تضربيش وتشوفي واش به. يخليك ضحك يا وجه الموبيصه. ما تخلوناش من هذا الهضرة الفارغة، ما تعرفوش تهضروا حاجة اللي تفيد الجميع. قول لي حميد. نعم. هضرت لي قبيل قلت لي كملت الخدمة الوطنية، اش راك باغي دير في المستقبل؟ شوف انا راه ريح نتاع جوج سيامات وعندي مشاريع كبيرة في ميدان الفن. انا درست التمثيل والمسرح والسينما، افكار كثيرة راهي في مخي. طبعا الان راهي مخلطه، بشوية نعمل لها الترتيب ونطرحها للجمهور في مسرحية عنوانها ما بعد الغد، رواية اجتماعية. ايه محمد انت فنان. bien sûr. ربي جابك في طريقك. اسمع مليح. نعم. ما تخمم ما ترتب، انا نحكي وانت اكتب. في 1955 كنت في جيش التحرير، كنت جندي في نفس الوقت فدائي، وعلى بالك كان جينا اوامر نهودوا للبلاد نفذوا عمليات، سواء خوانا حكمت عليهم الجبهة بالاعدام، ولا نهربوا مناضلين نطلعوهم للجبل، ولا نستخبروا على تحركات العدو، ولا ندبروا على الدويه نطلعوهم مجاهدين. وهذا الشيء نظن يكون على بالك به. مهمات كثيرة، ولكن انا شخصيا كنت متخصص في عمليات صعبة، صعبة بزاف، سيما رصاص وقنابل. ايه وتسمعوا جرد. في يوم السبت 19 اوت 1955 من بعد المؤتمر صمام، إلا ماشي عام 55 نظن. 56. ايه يا ودي وليت ننسى. واش تحب؟ الاستعمار عذبنا كثير وما خلى اللي يصلح فينا. العقل راح وليت ننسى. عندك الحق في 56. 56. أما لا يا سيدي، كنا احنا زوج، أنا وسي محمد. سي محمد جندي شجاع استشهد رحمه الله. جانا أمر باه نقوموا بعملية صعيبة. فوتنا الأخضرية، وذاك الوقت كانوا يسموها باليسترو. هو واه باه نقتلوا واحد الخبيث كان في les services spéciaux يسموه تلف عليا الخبيث. ايه موران. موران. نعقلو كيما اليوم. دخلنا للكانتينة وقت الفينيتيف، كان موران دارك على ال comptoir يحكي مع صاحبه، قاس يدو للجيب، لكن على رمشة عينه نعطيه وحدة بين العينين. صاحبه دار وسي محمد يرحمه بجوج في الكرب هربوا، لكن سلكوه. سي محمد استشهد وانا تجرحت. بن عمي وجاو داوني ما كاش ما يدو معلومات من عندي. كل يوم تريشينتي، الماء، الصابون. ايه ولو كل ما سمعوها من عندي والو. يا حسرة، وربي في غير الخير. كي ربي بغى يسلكني جاو بغى يدوني للعاصمة. جاب ربي مناسبة في الطريق ونفلت لهم يا أخي ونطلع للمخبر. 3 أشهر هما الخوا يعالجوا فيا مجاهدين. هذه حكاية جبت الكاس يا سي خويا. ومازال كي راك تشوف فيها مسرحية ولا سينمائية؟ هذه نشوف فيها بدات الأفكار تجيني. ولا كي راك تشوف فيا؟ شوف سيدي، شوف مليح مليح هكذا. ربي معاكم. Coupé, c'est parfait. Parfait سي خويا. هذه مليحة. شوف شوف انت هنا راك تعذب فيه ولازم يتكلم. فهمنا؟ ما فيش مشكل. شوف سي خويا، هذا يعذب فيك ولازم ما تتكلمش، لازم تلعبها رجله. والرجله وين راهي؟ c'est ça رجله. فهمتي؟ لعبة مليحة. انا هنا. مجاهدة. ما تخافش. طيب بخيري on tourne moteur. Ça tourne. الو Mais pas غير صح, deux premières. Tu vas dire quelque chose? Quelque chose, c'est quelque chose. Tu vas dire, tu parles. C'est pas le chef. Tu parles. صح صح تحول ابو بزاف تحفر في الحبانه. لا لا صح صح، هذا نقول كاع سي انا نقول كاع. Coupez coupez يا سي خويا، قلت لك ما تتكلمش، يعذب فيك انت ما تتكلمش، لعبها رجله واش بيك؟ نقصروا ولا؟ يا ابن عمي جبت لي جبل سعدان طبق لي الجرجومه تاعي وبغيت ما نهضرش. يا لازم لو كان جبت واحد غيتخير هكا يا ودي غيتكلم معايا. دوك نعاودوها، انت راك مليح، دوك نعاودو لها. بخيري prêt moteur. Maintenant, tu parles. Je parle ما نقولش كاع. ضربت بس حضرمك هذا لما ليا هاتي والله نقول صح، امشي والله والله حط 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 نقول لك صح والله والله انا نقول لك صح. انا في ال marché les motos ما نعرف ثورة ما نعرف جيش. انا كنت غير نكذب والله العظيم كنت غير نكذب. ما يضحك ما تضحك ما عجبتكش حكايتي. لا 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 لا، هي تجبد الجاز فوق المستوى. عمي حسن واش تقول؟ والله فلا باس بها. يعطيك الصحة. هكذا كانت يما كبيرة تحكي لي لو كان غير جبنا نتاع حديد ولا حديد والي بن ça va pas ولا؟ ودي خطينا من هذا، راه مضرب الطاوة هذا. كما كنت نحكي لك ما خلاو ما يصلح فيا، ضربوني بثلاث رصاصات هنا في الكتف، هنايا هنا، وضربوك عطوني 75%، ولكن ما تشوفنيش كيما هكا، راني نفوتي من الداخل. هذا ما عطوني 75%، والله غير حقروك، انت تستاهل 100%. الحمد لله، ولكن فيها بركة. يا الشيخ ودري يرحم بابك، قول لي اش من ناحية كنت فيها؟ أنا ما كنت في ناحية معينة، أنا كنت في كل الولايات، وين ما كان الدرديك راني فهمت. كوموندوس. كوموندوس. ايه، ونحكي لك من بعد اللي ريحت الحمد لله ربي جاب الشفاء، طلعت الكتيبة نتاعي. خويا واحد النهار ونتلاقاو مع ال parachutistes. اسمع بركة، نسيت تحكي راه يدينا الوقت. اسمع. لا سي عبد الله، طريق طويلة، خليه يحكي لنا المغامرات نتاعو، هكذا ما نحسوش بالطريق. عمي خويا حاجة همالي كيما قلت لك، بريت وطلعت الكتيبة تاعي، درت فيهم تاريخ. ثم اللي سموني قويدر الزدام. على بالك كان عندي حاجة، الرجوع كاع ما كاش، ديما القدام. يكفيك الحال les parachutistes كانوا يسمعوا بيا في المنطقة ثما يستفقوا كي يكسب. با واحد النهار كنا في الجبل، كنا ورا واحد الصخرة، يا بن ما ونتحزم وندير ركبة ونص، ويطلعوا وينطلقوا علينا ونعطيهم اللي بين راسه ونعطيه، اللي يصدم نعطيه، اللي يطلع نعطيه. نهار كبير عمري ما ننساه مادامني حي. ايه نهار عظيم، نهار تاريخي. اما اللي راك تسجل، راني نسجل فيها وندير لها واحد التركيب، تركيب سينمائي. بل يخرج فيلم هايل. يخرج هايل تاع الصح. فوق الساج، فوق الساج. اسمعي مدام، دير لي maquillage spécial ليه، هذا هو قويدر الصدام baroudeur، حب يكون عنده فاتشا، ماكيو ليه هكذا هك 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 هك، فهمتي؟ هذا هو المكياج. هاوليك جون اللي هضرت لك عليه. واش عارف يدير؟ Clé, vous ne pourriez pas comprendre, JR. Je ne sais pas que pourquoi Pamela et Bobby se sentent heureux. Et moi, non. Mais vous buvez trop, Madame Ewing. Je me ressens comme si je suis en train de se venger de JR. Je pense que c'est le temps de partir. Au revoir, Madame Ewing. Au revoir, Clint. Ah, bonsoir tout le monde. Bonsoir, Lucie. Hey, Pam, tu n'as pas vu Bobby? Non. Je pense que Bobby est parti à Southford. Oh, vraiment, Pam. Bobby est toujours comme ça. Est-ce que vous m'emmenez Orange? Allez-y en voiture. Au revoir tout le monde. À tout à l'heure. حنان، أنا ضحيت بحاجات كتيرة قوي علشانك، بس أنت عمرك ما فهمتيني. كلميني يا حنان، حتى لو لآخر مرة. أنا مش عارفة أقولك إيه يا أحمد، الحب هو اللي سابني أعمل كده. أنا إنسانة ضايعة يا أحمد، أنا ما بقتش أنفعك يا أحمد. أنا يوم الخميس هحضر الشنط ومش هتشوفني هنا تاني. مش كنت يوم الخميس هحضر الشنط ومش هتشوفني هنا تاني. يوم الخميس سعيد، واش رانا اليوم؟ الأربعاء. مالا في جوج طبقوا، رفدوا حوايجكم ودخلوا الجزائر، تلحقوا نهار الخميس. سعيد ومسرة. اسمع نقول لك حاجة، هادو كاع الفافي وهذا مخرج هذا. ها شوف دوك خوك يوري لك حنة يدو العزيز، رايح ندير فيلم نقربعوا به الدنيا. سي جمال كما تفاهمنا، les parachutistes راهم من تحت، كي يطلعوا ما تقرصوش، غير يحكوا قدامكم اقرصوا. متفاهمين؟ متفاهمين. صحيح. سي قويدر الزدان، شوف ليا. Les parachutistes راهم من تحت. واه. راك تشوف فيهم. دوك يطلعوا. كي يطلعوا ما تقرصوش. كي يلحقوا قدامكم باش تقرصوا. نكملوهم كاع. خلي اربعة ولا خمسة. خلي واحد زوج ولا ثلاثة. ثلاثة اربعة كيما حبيت. وشوف ليا. بالحبه. بصح ما كانش بزاف، دوك نديرهم في كمية هادو. راهم في 20 يكفيونا. صح. فهمتوا؟ صح. نتكلم عليكم. صح. سي جمال ما تنواش، رانا هنا وما تخافش. ها انا هنا. ما ينفع غير صح en première. Les parachutistes اصدموا اصدموا. À l'attaque! Sans pitié! En avant! À l'attaque! خويا وجدوا حصان تاع العين اليوم نهارهم. يا خويا انا نقول لك بكل صراحة راهم طالعين كي الغوال، والله يدخلوا علينا هنا الا كلاونا خضرة. وعلاه هما غوال عندهم زوج لسان واربع يدين، هما رجال وحنا رجال. واش بيك؟ اتكل على الله. انا نقول لك بكل صراحة كنت تروح غير انت وماذا وما نسلك غير الهربه. Coupez! لا لا تربحك يا واحد الزمر، خويا الزمر حبيت تهبلني ولا واش؟ لا لا تربحك يا coupez coupez coupez، حبيت تهبلني ولا واش بيك؟ Silence silence. سي جمال انا تربحك. شوف يرحم بابك يرحم بابك، كي يتحرك ديرها له هنا في الراس. نتكل عليك. نتكل عليك. يرحم والديك. ولي بلاصتك ولي بلاصتك. موتور. هيا وجد روحكم لحقوا. يا خويا شوف كي راهم يديروا، انا راني خايف. يا ودي غير تقربع رصاصة الاولى راك توالف. يا ودي راني خايف تجي فيا انا الاول. انا نروح اخويا. شوف تتحرك نحرقك. انا اخويا اخويا ما نروحش، بصح راني وراك وانت دبر راسك معاهم. انا عمري ما خدمت الجيش غير خدمتك. يا عمتي يا عمتي. واش بك؟ مالي ما عجبتكش الحكاية؟ سيناريو هايل. سي عبد الله، سي عبد الله افطن. واش كاين؟ لا ترقدش، ثق على روحك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قلت له لا ما تحكيش، راه يجيني النوم. والله لا عندك الحق السي، الناس كل راهم يشخروا من الخرافات تاع الفشتاي هذا. لا لا ما يكذب، الولايات كاع حربتهم ونصاهم وما خلى حتى عسكري منهم وانت تقول يكذب. اواه يا العزيز. يا والله غايب ويقرط ويزيد وما عرفت مليح. انا نكذب انا يا وجهك. اسمع شوف انا اللي كذبني ما كذبت، راني نزل وتفاهم معاك. تخوفني انت؟ داك النهار نكرفس لك ايامك وكلتها. ولا لا لا نحلك وذنيك نقطعهم لك. سكتونا بركة تاع والله وتزعفوني غير نحبس ونعطيها برك تحت الغدوه الصباح. اسمع انت يا تلعب المرض نتاعك يرحم والديك. ها مريض مريض في الطاكسي نتاعك. واش فيها السيارة نتاعي؟ انت راقد وهي راقده السي. شوف يا سيدي واشنو حكرتها والله غير كرار جدد يجريو معاهم ونحكوها سي عزيزه. اسمع اسمع راني نقول لك ما تشوفش حالتها من برا. شكي وعدي انت وين شفت حمار يسوق في معزنته؟ هذا قال لك راني مريض من داخل، انت راك تقول باللي راهي مريضه كروسه من برا. كيف فهم هذه؟ ايوا واشنو حبيت تزعفني؟ انا ماذا بيا الكروسه نتاعك تزعف ماشي نتاعك. ايوا حبيتها هي تزعف صح. درك شوف عمي حسن سد روحك، انت الناس صابك ما تاخذش عليهم. راني نقول لك سد روحك. واش حبيتوني نعمل؟ ها؟ هكذا تحبوا؟ بالدخان ياي واه احمر يسوق الناس. يا حي ربي على الباب على الباب على الباب. هيا هيا استنى هيا عطوا قليل ولاد. ولا يما كي كانت تجري طونوبيل كنت نقية وكي حبس راسي دخل داخل طونوبيل. واش ماكله هذا الحي هذا؟ كلا في دار بابك ياكل ريسكم ان شاء الله. حول ولا قوة الا بالله. بدلنا. راهو الدخان يخرج منها شوف. معلوم راهو يخرج منها ومن تحبوا يخرج. وصلتني الحمد لله. راك تشوف عطشت لازم تشرب، سخنت لازم تبرد، وحق اللي ندير لها الماء. الشيء اللي محيرني هي الروضة. واش بها الروضة راهي؟ ماشي هذيك. هذه مليح. إيه نعم إيه. وكاين حاجة أخرى، الكريك ماشيش مليح. سي عبد الله الروضة عندك يا اخي؟ معلوم عندي الروضة هاي من لورا. شوف دوك ندبر راسي انا وعزيز، جيبوا الروضة وربي يعمل تاويل. هيا عزيز. نعاونوك. بارك الله فيكم يعطيكم الصحة. في هذه ها؟ هاك شوف سخنت. C'est pas carburateur هذه. هذا راه عندك ال démarreur راه مكروشيك مع الفرانات. شوف سلك هاو خارج. فوت نحاها ها؟ روح هنيني يرحم والديك. قلت لك روح. حول ولا قوة إلا بالله. كربيراتور مع الفرانات. يا رب من واش تهنيني. خير ان شاء الله. هي كنت نحكي لك. احكي لي. انا نحبه ويحبني، لكن يماه ما قبلتش. قالت وليدها طبيب وحبت تزوجو مع بنت عائلة غنية. نهار عقدنا كانت مشنفه، وهذا الشيء اللي راه مخوفني. ودوك واش قصدك ليا؟ حبيتك تشوفي لي. ايه واسمك؟ صفيه. ويمك واسمها؟ سليمة. ما تخافيش راني هنا نعاونك. خدم ليها ديك ما وحك مولو. ودي خاطيك راني هنا ما تخافش. انت كذاب انت. انايا انا مانيش معاك يا لا لا. انا برا راني معاك انت. كيف هذا قبيل تقول باللي عندي 3 رصاصات في الكتف و réformé 75% وذوك راك بالطوموبيل رافده على كتافك هي وال porte-bagages الكل. يا خويا كلوا فينا يا خويا، وانت شنو دخلك؟ il faut pas تكذب. شنو contrôle عليا انا؟ راك تخلصني من جيبكم يا والله ونوض نمرضك. تمرضني انت. شوف انا نضربك، شوف نريفورميك 100%. يا دعوة الشر يا ودافني يا رب الله وش دافني نوضك نشدك على امك. شوف اسي انا aussi nerveux وراني مسكون مركوب. يا انا اكثر منك يا ودافنا. روح ابني خلك. شوفوا مطبيقه. شوف لي راك راجل يا اخي، تخرج معايا راس راس لهيه. اصلا محمد راه بعدنا يرحم والديك. انت كاش نهار نهلكك. لك يا راه بعدنا امشي هيا. والله نعطيك طلع. شو مشيتو هنا؟ وراني نشوف راجل شباب كي الغزال وانتيا بروبا بيطا. ما نقول لك على 3 شهور ولا على 3 سنين ولا على 3 ايام. راكي بخير. لا لا الشيطان لا الشيطان لا الشيطان ما نجيتوها. شوف لا الشيطان ما هذيك لا نحوس عليها دوك تشوف مليح. حب يا ولدي لا الشيطان. واحد الطريقة والله قد عشنا ياكم بنتو خاطر راهي ترسيني من الصباح هو يترسيني. السيارات تقمت والمسافة مازالها طويلة. يفو با يترسيني قول له يفو با يزيد يهضر معايا خلاص. انا باش نفهم فيك والله لحظة نذبحك والله نذبحك موت. هذا اللعين يذبحك ولا بس. عريش شايفة تبكي عن تطور دوبي ذاك المور نسبة الإنسان ينهزم. حمد الله خذك باش تنوض. يوم سألت لها وقلت لها بكلام المنثور هي ذاك المور. شفت عمي حسن وش به يغمز معناتها الوقوف السطوب الجدرمية. ما تتحيرش كون مهني. اسمع انت البراح سكتنا يرحم والديك. ها القدام غاهم كاين جدرمية واش حبيت يسرقوا لنا المرأة؟ سي عبد الله واش بيك راك خايف؟ راه ماسك ويدير الزبان زعيم كبير يوري لهم غير الكارطه نجوزو. لا لا يا اخي مانيش شرفت كارتي نسيتها في داري انا. ولا كنت واحد بينا مالا ما كانش اللي يزوق في بلادو نصكم كاع زواخين. واشنو؟ ما تحترموش الدرك الوطني. هات الكورت وتبعني. اسمح لي حلي الباب على خاطر ما تنحلش من الداخل. انا نحلك الباب. يلا جيب الكورت وتبعني. شفتوها؟ هكذا هكذا تحبوا. صحة يا ربي صحة. صحة يا ربي صحة. عبد الله صواني كرهنا على الصباط. شنو هذا؟ وراكم رايحين؟ وش حركم؟ هذه ماهيش السيارة هذه، هذه رزمة. ما راناش بزاف، في 10. وكلهم فلان صغار. أيوة. كان غير زوج سمان. وعائلة واحدة رايحين للعرس. الكل من عائلة واحدة ورايحين للعرس. في ليلة رمضان. شفت ديك الفهمة؟ ما يجيبوش يخيروا وقت آخر. مغندفين، أنا عامل مغندفين. هما مغندفين وانت قافز. انا درك نشوف. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكون نتوما؟ احنا العائلة. ايوا. وراكم رايحين؟ للعرس. ايوا. راكم مليح. ها دركا جاوبوني بالواحد. ها والعرس تاع من؟ عرس يماه كبيرة مع عمر الشريف. يا اخي تافه. بالله. ايوه، عرس يماه الكبيرة مع عمر الشريف. بلا من عائلة واحدة. يا ودي حبيت اقول لك إذا سمحت ماذا بيا نفهمك بكل صراحة. سببنا الكيران، الكيران فاتوا علينا كل عمرين، خلاونا مسمرين في البلاصة، حتى علينا الحال. شفنا سي عبد الله خرج لينا مرتورة بالحمل، عرمان تاع الدراري دايرين بها. فهمنا في المقصود قبل اللي وصلنا للعاصمة. راك تشوف فيهم هذوك كل كيما راهم، كل واحد بشغله، ماناش من عائلته. ايوا. زيادة على هذا أنا معطوب منين ماشي من غير الجرح اللي راك تشوف فيه من الداخل مخبي كاين تاني. على كل حال نقدرك على خاطر راك معطوب. يرحم والديك. لكن هو المسؤول وانت تعرف القانون. إذا كان جيت باش تكلمت معاك تمنيت نحنن قلبك من جهته. بارك الله فيك يا شيخ، بارك الله فيك. ولو كان سمح لك زيد تعاود. نكذب عليك، مرتي تزيد منا وانا نزيد نعاود منا، ما نخليش ولادي يموتوا بالشر. وانت ما تعرفش يعني صح. المرة هذه راني نسمح لك، بصح خطرة خلاف لو كان نحكمك مركب ناس اخرين ولا العائلة، ال permis à vie والطوموبيل تروح saisie. بصح فهمني يرحم والديك في حاجة واحدة، يرحم والديك فهمني كيفاش طلعت الناس هذو الكل في الطوموبيل. درك تشوف. هيا حطوا، قلت لكم حطوا، واش راكم تستناو؟ هيا خفونا يا سيدي، هيا. وشنو؟ نطلعهم؟ طلعوا بالواحد. ها هيا طلعوا بالواحد. حلي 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 حلي. الرب لا توا. وخر وخر وخر. بابا وين نطلع؟ اسمع، وقيلا حبيت نهبط لك. اسمع يا سيدي، اهبط اهبط شوية عليه. ها هيا سيدي نركب. هيا سياسة على الولاد. وين يا سيدي وين؟ هيا طلعوا طلعوا الفوق. هيا طلع طلع. هذا بطلع. اطلع. هيا اطلع. هاي يا إما كتفي، هاي إما راسي، يما نفسي راه يوجعني. هذا كاع هذاك وجه الهم هذاك، وهذا نص بنادم كذاب هذا تاني. غير قال لهم طلعوا كاع كيش مع المولود يصدروا. هيا انت بروحك هيا، انا وصير راني نحس في la crise رايحة تجيني درك. يجيك بصح واش نزيد لك؟ كاشي بلاصة خلاها لك ربي فراغه باش نكملها لك. يخليك ضحك ان شاء الله يا ود السفلوت. سيادك داروا الدورة وانت راك تخرط علينا، حسبتنا طلوها. انا الشيطان الحاجة خليتي لي دبرك وجيتي لي انا تتكلمي معاها وقدامك. انت تلعب بروحك يرحم والديك. ها وانا واش عملت؟ ادفع باش نغلق الباب. الاخرى كانت مكسرة والسلاك كسرناها، صار اللي صار. او تحيرت على الباب، ما تحيرتش على كتفي. وليدي حالته حالة قديد ومالح. بصح شوف والله. كاش ما يصرى بوليدي غير تخلصها بالثاني والمتني. ما يصير فيك والو، راكي طالبه مليح الله يبارك. خمسة في عينيك، ربي عطاني على حساب قلبي. شفتي كروستو مطبطبه ولسانه قاطع، لو كان العكس يا حسرة لو كان رانا وصلنا. راك تسمع، يخرجوا العاقل من عقلهم. لو كان على بالي بهم هاد الربعه هادويا والله ب100,000 فرنك الواحد ولا نجيبهم. 20,000 الواحد، انا وليدي ب60,000 في هذا برويطه كيما هادي. وهذاك الشوفير شوف كيف معوج، تقول كان في بطاطا تاع السردين. راكو تسمعوا يا ناس، ويزيد يتكبر ويقول نحبطكم ذاك الحمار هذاك. اش ديري يا خالتي؟ نوريك وسطك في معزة. واش تحبي؟ الدنيا رجعت بالمقلوب. لا حمار يسوق في معزة، ترك تشوفوا اذا انا حمار ولا عتروس. يرحم والديك دخلني للحبس. كيفاش؟ الحبس القانون، وانا باش نعاقبك نسلكك. انا نقول لك دخلني للحبس. روح انت عند بالك ودخل للحبس. الحبس ولا اوتيل ولا حمام ولا dortoir، كاين قانون يعاقبك على حساب الشيء اللي يقول. واش يقول القانون؟ القانون يقول اولا نعمل لك خطيه وتخلصها درك في الحين. ثانيا السيارة ديالك تروح la fourrière مده شهر، ومن بعد نزيدو نشوفوا واش كاين. كيفاه نخلص خطيه؟ لو كان عندي الفلوس ما رانيش هنا، راني قاعد قدام ولادي. نعملوا ملف نبعثوا للمحكمة، انت ما عليك غير تشوف كاش محامي يكون مليح مليح. ها هكذايا تدبر راسك مع وكيل الدولة والقاضي اذا حبيت هكذا. بسم الله. واش دانا لهذا الشيء؟ نشوف محامي ونخلصوه في دار شرعي يصطهبوني. شوف هذه غير بيناتنا، ها ما ندخلوا فيها لا محامي لا وكيل ولا قاضي. واش تقول؟ ها؟ مالا اسمع لي مليح مليح وحل ودنيك كبار. ها ها شوف تبين عليك ناس ملاح وعندك فاميليا كثير الله يبارك. انت نتايا عمرك ما جيت لهنا، وانايا عمري ما شفتك. بالك كاش ما تهضر، خاطر لو كان يسمع المسؤول ديالي راهو يعاقبني انا ماشي انت. مالا روح وما نحبش نزيد نشوفك من هاد السواحل هادو كامل، لو كان نلاقيك في طريقي بالك، فهمت؟ واش تحبني نقول لك؟ بارك الله فيك. العيب اللي انا جبت معايا مهابل. امشي امشي الله يسهل. حسن بقى على خير ويرحم والديك. اسمح لي، واش من الطريق راك رايح عليها؟ ها طريق بويره. طريق بويره. شو عندي واحد الشرطي هنا غير ما خلص الخدمة ديالو باش يروح للبار، ماذا بيك تديه معاك صح؟ بصح بالك اش ما تقول له، فهمت؟ ما نقول له والو وما نديش. كيفاش هذا ما نديش؟ لا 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 نديه يظهر لي يا سيد الشرطي. انت ما شفتش السيارة؟ واش بها؟ هيا شوف هيا. يا وشنو هذا يا؟ هذا ديكور تاع السينما بلادنا شابه. واش تقول؟ شابه؟ وانا طربي يا وليدي راهي شابه اكثر من هكذا، ورانا في طوموبيل الله الله متعين فيها، ماشي كتبتقه كيما هادي، رانا متكفين كي السردين معصورين كي حبه قرص. وهذاك السي عبد الله يمخط فينا يجوزنا غير في الطرقه المعوجه محفره. كاين واحد الجدرمي عمي حسن في المراسمه. لو كان يحكمني. بقاو على خير يا سيارتي وانتم معايا راكم تسمعوا. يما واش كاين؟ ما تخافش ما تخافش. واش كاين؟ واش صار؟ C'est pas possible. شي مدهش من المحال ما بين الحقيقة والخيال. Les flèches في هذا المضرب، في هذا المضرب الخالي، هذا القفار منين جاو؟ انا ماني نشوف حتى واحد. اسمعوا يا ناس، قولوا لي راكم تشوفوا ناس؟ لا لا كان والو. قولوا لي وعلاش راكم مقلقين؟ ريح tranquille سي عبد الله، انت راك عايش معنا ولا وين؟ هما طايحين علينا واحد بزوج يصيدوا فينا. واش بيك لاباس ولا؟ هذا ما يكون الا جيرونيمو وصحابو. جيرونيمو؟ نعم. شكون جيرونيمو؟ واحد صاحبي. شوفي السيد كحل حتى انا زرقاء ال flèches تاع les Apaches يا جماعة. ترى عليك تعرف ايه باين على وجهك قنطور خبير كبير. هاو خبير هاو. انا فيما تكون في باي نشوفهم الكل، حتى الفيلم تاع ترينتا كل ثاني شفته. هادو ما يكونوا غير رعيان ما صافوش واش عملوا، اخذاهم الطيفوك جاو يقصروا. ولا هادوك واش يقولوا لهم؟ واش يقولوا لهم يا عمي حسن؟ الكشافه. ايوا حطلة في المستوى. واش قلتي صفيه؟ مناظر جميلة، les flèches، ودوك شوية نشوفوا les Indiens. يا تقول انا في تكساس. واش تحب بك على الشيء هذا؟ ها؟ وعلاش لا لا؟ Tout est possible. اسمعوا الخاوة، رانا ننوموا ولا رانا نحلموا؟ اسمعوا نقول لكم بلي رانا في امريكان. عنده الحق بوبريطة المهبول. رانا في لاريزونا، في ال territoire sioux، في عام 1863. ها ال nordiste، ها ال sudiste، ها ال guerre de sécession، ها اللي قال frère contre frère. ساديني كاع وغا دم شليو وفي تقشيش اي في سفا غدا حشيشيت فكر غيبا ساديني كاع وغا بريد الوهران وفي تقشيش اي في سفا غدا سكران أسمع واش هذا؟ يا وليدي هذا شفتو عرفتو، هذا سيرك. في عام 37 شفت واحد يشبه له. لا لا الحاج في 48 راني ثابت عام ال débarquement تاع السليقان. اسكت علينا اسكت. السي قويدر واقيلا عنده الحق. ايه عندي الصح، انا نعرفهم هذا. هادو ما يكونوا غير من دوك الناس. هاو دوك الناس هاو. هيا روح نقول لكم. هيا تعرف شنو نديروا؟ إذا جاو يتحدثوا معنا نديروا روحنا ما على بالنا بوالو. هذه العبوها sérieux. هذه سكوت. داروا كلش حاجة ما سوا. الشريف، الصالون، l'église، خص غير la bagarre. وصاين سايتا الخير اسي. ماكش تلقى لا عليا قلع في البيض اللي قالوا لنا عليه؟ كاينه وصم كوتون سيتي. انا يسموني المحفوظ، مين تاش يسموك؟ عزاوة. سبحان الله وبحمده، هاي يسموه عيساوة سي. شوف الحاج عيساوة، بولا، شيخو، كولولو، رانا تبردينا، il faut توريونا الطريق. 여하간 여사이나다. 개언인 개언이모. تعرف ترى يقول؟ قال لكم ما نقدرش نخليكم تفوتوا على خاطر راهم سركلهم بن جيرونيمو. وليه؟ قال لك على خاطر بن جيرونيمو هذا ما يتفهمش مع بن شيان، وبن شيان ذول ما يتفاهموش مع بسيو. هذا لا غيراسي. احنا ما دخلنا احنا. 강화 공화나 산지 오강에 원하게. شكل؟ عرفت ترى يقول؟ قال لك الفوندور الشانجمون، نعطيكم مرتي ريش قراب، نعطيوني الحاجة. ايه اشتا هي؟ والحاجة تبغي له، ما ظنيش تبغي. شوف الحاج عيساوة، ما نظنش تقبل لك هذه السي. خلني نشوف. كان يوضع كان وقتها كان وقتها. هي قولوا. حاجة روح مولك. هني هني هني. واش تحب؟ واش كاين تاني؟ واش كاين؟ واش قال لكم il faut نديروا ال changement، نعطيكم مرتي ريش قراب وتعطيوني الحاجة عليك انت. وانا واش راح لي فيها ريش غراب ولا زعك التدين؟ تبدلني انا 90 كيلو شحم ولحم في 2 كيلو بطاطا. قل له يسود له السعد. قوليها له انت يا سيدي. لا لا قولها له انت اللي كلوفي. bon كيف نقولها له انا؟ اصبر شوف. حاج عيساوة هذه قالت عليك انت على سعدك. قال لك وليا انا جيتك على العين العوراوي. يا الحاجة ياك بوكوس ومدكوك رجامك والله العظيم يشبعك قديد. انت التها بروحك يا واحد الكذاب. تعرف واش قال؟ قال لكم والله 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 ويا لو كان ما تقبلوش غير نحي لكم القطة نتاعكم نروحوا في حفصو. اها ها اها تكاوا وانغا وكاغا وكانغا وكاغا وكانغا وكاغا يا يا هبا هبا. تعرف ايش قال له وسي؟ قال له من وقت وليت راجل وتحقر الرجال واحد الكلب. قال له كيف؟ قال له والله اللي ربحك. قال له هكذا قال له. انظر Hands up. Where do you come from? راني فهمته، قالنا منين جيتو؟ يهضر معاه فهموا. جينا بوسعادة الجزائر، خدينا طريق الحجل، وصلنا لسيدي عيسى، حكمت la piste باش نهرب على الجدرمية والبراجات، ودزنا على سيدي بوهراوة، وطحنا فيكم. Hey, is this you? No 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 ما عرفوش انا. Well, what about that? انا خاطيني ما نعرفوش ونمشي غير وحدي. These two. اش بيه كاين فيكم؟ بيتي راح يديروا لنا كسوه زينة سي. الواقع ربما يديروا لنا كوستيمات. Okay, go now. Move your ass to jail. Get out from here. يا معايا هيا. هيا. ما نجيش. Get your gun. والله العظيم ما نجي معاكم غير لا جا ال commissaire تاعكم اللي هنا عندي نتفاهم معاه. إيه. You are the thank you the very Mr. Brown. You are the thank you the Mr. Brown. You are the Miss Lisa. You are the thank you the Mr. Brown. The Mr. Blaze. You are the بويوك. أي كل شيء بالمكتوب. حوس قصاب. You are the thank you. ذو very much ذو مستر براون ديني ديني دي دين you are ذو thank you ذو very much. اسمع انت ما تسكتش تغني ما عندكش القلب. جيتني ساعة ودرت ساعة والطوموبيل تاعي راحت وحنا رانا في الحبس. ها خليني نبرد قلبي، خليني. عنده الحق، ما تهبل انت وتزيد تهبلنا معاك. هذو قلنا لا برد قلبي لك برد قلبي. لو كان راكم تخموا على الباطل يا باطل شي خرجنا منها. شوف صحاب السينما هذا كل شيء سهل سهل. نديرو شغل les films. ها نجيبو لهنايا. ها نحولو الفاتح والفتيس. ما تخافوش عليا، غير جيبوه لعندي وانا نقضي له صلاح. ايا نقص. Amigo. اربح. Allez, hombre. Amigo اربح اربح. الحمد لله. Amigo راه عندنا واحد مريض يفوت تديه للسبيطار، ها؟ لو كان يقعد العشية يموت لكم هذا. الكروسه وراي ولا شفت حتى على حاجة ونجيبها. صح جدا. خير يا الحاج خير. ايه ايه لا صح. انت دولار؟ انا دينار. انت دولار انا دينار 50-50. يا ابن عمي انت اندياني وين تعرف ال change؟ 6 يغرم غير 5. انا نوري لك. يلا دينار صفراء صفراء والحمراء. هيا ها الحمراء ها الصفراء صفراء صفراء صفراء. هاني دوني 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 دولار دوني دوني. هذا غير زهر برك. هاي بزح هذا encore دوني. هذه هات صفراء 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 تربح صفراء صفراء. هلا هذه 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 اليوم نقلع لك جدك. هاني دوني. Voilà يا ابن عمي شحال مزهر. شوي تعطيني قهوة حليب برك انا. Said have a Non، ما نشربش انا ويسكي. يا عمي شو ترمي هذاك لا بيت هذا اي شو تربح؟ يماك ولا ما تروح؟ خير يا سيدي. نضرب شوية. هذاك هو هذا. حاجة نسيم محفوظ. يفو نروحوا التاكسي راه يستنى فينا. وين نروح معاك؟ نروحوا ديارنا سبحان الله وبحمده. نخلي هاد الحطة الشطيح الرديح الويسكي الخبطة ونجي معاكم للغمة. حجنا على الشيطان طيشيه ولا كيفاش؟ وليدي ذاك المهبول قولوه. حجة وش بيه؟ سمعتي زوج طاسات ولا واش؟ واش؟ اختي وقسم علي. Hey, Johnny's coming. He's gonna kill all of you. تشبه لي بصح ماهوش انا. شبه لي انا هذا. انا راك تعمر في الكرتوش انت. مش بيني وبينك ضاربوا انا وياك بالبارود. على الشيطان. Take your gun. Take your gun. يا سيدي عبد القادر الجيلاني والله. اخطيني يا جد يماك، اخطيني وين جابك ليا، اخطيني. اخطيني يا جد يماك، اخطيني. Take your gun. اسمع سي بركات، بركات، حشمنا ما حبيتش تحشم على روحك، خفنا ما حبيتش تحشم، شهدنا ما حبيتش تحشم، ترفسني ها؟ باش نضرب جدك السب وانت قاعد ترفس ها؟ ليه مش ينقلب اخوالك عليه؟ بومبري Coupé, coupé. C'est très réussi. C'est très réussi. Tu viens de me rappeler le rôle d'un troubadour de la commedia dell'arte. C'est toujours que c'est un régal. C'est un régal. Un régal. مني خرجت انت سي، مني خرجت دوك. Tu viens de participer à la télévision invisible. Invisible. أولياء أنا بوغنجاوي. C'est juste pour amuser le public. Tu es un grand farceur, toi. Je le sens, je le sens. Tu veux venir à Venise, à Rome, pour jouer dans les grands théâtres, dans les grands cinémas sous la direction de Mille. Je sais, j'ai compris. Bon. اصبر je lui casse la gueule ومن بعد نولي لك انت. Oh, prego. Prego. Prego, je reviens, je te jure, je reviens. Prego, via. Je te le jure que je reviens. Prego. الصفراء، الصفراء تربح هاوية هذه هاوية هاي هاي الصفراء ولا هاي. ها ما تقلع لي السروال ولا كذا؟ Coupé, coupé, coupé. Grazie, signora. Trabajo bueno. Gran comédien. Gran comédien. راك شاركت في الكاميرا المخفية. Caméra invisible pour amuser le public. كنت في. La grande comédien. Tu vas venir à Bianca, à Roma, avec moi. Jouer. روح عند امك الرومي. Tu connais, chauffeur, avec voiture, avec la villa. Che... العاصمة سومة قيمتك عظيمة، حبك في قلبي ديما. واش قلت لك؟ رانا في العاصمة يا الله. الغزالة تاعي تلحقنا ونسحب. ما عليه اخويا، ما عليه. عمر اللحية يا قرابي وسيدي محمد بو قبري، اللي ما عندوش الزهر، ما عندوش الزهر، ربي يسلكها ان شاء الله. السلام عليكم، تفضل يا محمد الوطن السيارة. حاضر، اتفضل خويا. مالك جالس سي محمد؟ من هنا يا خويا. من هنا من؟ ماشي بعيد، واحد 10 كيلو، وراني جايب فاميليا معايا. خلصت عليهم؟ كاين اللي عنده يخلص واللي ما عندوش الله يسمح. اربح اربح يا سيدي الشرطي، رانا جايبين معنا واحد الولد يعني مدين ولا السبيطار شويه مهبول. الله لا يوصلك الى وليدي مهبول يا سيدي البوليسيه لهنا. ما تعملش هذا وتشد الدواره، جابنا بوسعده وجابنا بالدراهم كيما دار السبونتا، خلص 25000، وانا ووليدي جابنا بالكيلو 35000 الواحد. من اللي خرجنا بوسعاده وهو يبكي ويشكي على ليمون. ويجينا ويجيبنا وطوموبيل جابجا ويخرج عليها الدخان حتى يقتلني انايا ومرضني. نحي لك وطوتين الفوريان. تدير هاد الناس تحطهم وتجيب لنا الكروسه ال commissariat central، ومن تماك ندوها لل fourrière، وهاد الكواعط يقعدوا عندي انا. سمعت؟ راني عقلتك، انت شرط المخفي وانا الطاكسي المخفي. انا مانيش مخفي، راني مبان. لكن انا شفتك في التلفزيون وتسمح للناس. انا ما نسمحش، ما نسمحش. وعلاه وعلاه، اذا واسيتني انت procès، انا عندي 14 procès في الدار، عندي حسن والحسين، عندي عيشه ومريم، عندي ياسين، عندي مصباح، عندي ربح، عندي قدور، عندي عزيز، عندي عيشه، يماهم وانايا وجدتهم، اختي الكبيره مريضه، وكان واحد اخر هاو جاي في الطريق. وكل رانا عايشين بهديه. وعلاش يا سيدي الشرطي وعلاه ما شفتيك؟ يا سيدي البوليس معليش معليش، رد لك وعطونا وراسك. والله العظيم وتشوف الحالة اللي فاش راهم ولاده ومرته وديك الدار فاش راهو يغير. معليش قال قلب المؤمن ما يكون حدود. الا سمحت لك تعاهدني باللي ما تجيش تعاود السهرة. نعاهدك بشرفي، نقسم لك بالدراري بالعائلة كاملة بالدوار. شوف وراس سيدي حمزة ولا نزيد نعاود هذه الخدمة. قسمت له بالشرف، وانا الشرف اللي يخلي لي ولادي للشرف ينعلبوه شرف. وهذوك ينعم نخليهم انا يستناو. ها ينعلبوه الشرف. محمد البوسعادة. البوسعادة؟ نعم انا والاولاد الدراري. اي جدرمية ما داروش هنا؟ ما كان والو والله. حل الباب. بوسعادة بوسعادة بوسعادة. يا طلعوا طلعوا خفوا. على بالكم وين رحت؟ رحت زرت احبابي اللي ماتوا في الحرب، جبنا بعيدة. وكي عاودت رجعت جيت في واحد السيارة راكبين حنا. كما العادة عمي حسن باقي يحكي لولاد ولادو ذكريات الكفاح. وليت ما نشد والو، كبرت. حميد اللي كانت عنده موهبة في الفن المسرحي رجع مهرج يسلي ويضحك الأطفال. وطلعت الكاتبة نتاعي درت فيهم تاريخ، ثم اللي سموني قويدر الزدام. سي قويدر الزدام إذا ما صدمش أثناء حرب التحرير بعد الاستقلال صدم على الفيلات والحوانت وزيد وزيد. الحاجة حكموا على تراباندو وقعدت 3 شهور في الحبس. سي محفوظ راه يعالج في المستشفى لكن ما تبدلش وبقى سي محفوظ درويش. والله وين وين ديفوندي هذه دخلت روحك مع رجاله من شوية تستاهل رجعي هذه. درك رايح نفسر لكم كيف توقع الامراض البو ادم في تاخير الزمان هذا. يقول بوسقراط والحكيم سي علي بن سينا الامراض الكل توقع هنا، القرجومه بالفصحى البلقم بالفرنسيس larynx pharynx. يجي محضر ذاك ال poison اللي l'estomac يسكنتيها، من بعد يدير حويطه كبيرة على ال gros intestin هذا، يدير له inflammation حريق. وين تروح انت؟ زين. سي عبد الله حصل على رخصه التاكسي ورجع يخدم قانونيا، لكن 6 بقى 4 بلايص. سيدي عيسى، سوق الغزلان، بويرة، الجزائر. عزيز وصفية تزوجوا ورايحين يعيشوا بلا شك سعداء، على خاطر تفاهموا ما يعملوش أكثر من زوج ولاد.